Hello ladies and gentlemen، حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء احلى ناس. حبايبي رجعت لكم بمقطع جديد يا اساطير. مثل ما انتم شايفين شباب، نزل حدث الدولاب. بس قبل ما نروح على الحدث حبايبي، لا تنسوا تصلوا على حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام. مثل ما انتم شايفين حبايبي، انا الان بحساب اللي عملته من فترة. okay يا اساطير، رح نحرق الحدث. هذا الحساب رح يكون لاحد المتابعين. okay يا اساطير، رح نعمل المسابقة عليه، والف مبروك مقدما اللي راح يحصل على هذا الحساب. okay يا اساطير، الان شباب نزل ال skin ال gamer ولا skin حزمه ال gamer ولا ما اعرف شو اسمها شباب، خلينا نشوف شو اسمها. حزمه افضل لاعب، حزمه افضل لاعب شباب. okay شباب، بدنا نوصل هذا المقطع 2000 like. okay، قبل ما نبلش الدولاب وما كل هالاشياء الاسطورية يا شباب، عندنا هون يا شباب نوعين من اللفات، لفه ب 25 جوهره ولفه ثانية ب 10 جواهر 225 بس، ولكن تحت في لفات ما اعرف ضعف معدل الحصول على الجائزة الكبرى. راح نجرب رح نجرب ال 240 ضربه يا شباب. okay، شو رايكم؟ نقول بسم الله. طبعا شباب بالنسبة للجوائز نحاول نحصل ان شاء الله، نحاول نحصل على 999 9999 يعني 10000 جوهره يا شباب. انا عزيز جوهره من عندي خلاص 10000. okay let's go ladies and gentlemen، نقول بسم الله، نضرب هاي لقب. okay يلا لف حبيبي، والله هات لنشوف شو راح يصير. okay والله هيد هي دوختني اقسم بالله هالدولاب شباب يدوخ. اوبو والله كان شوي علهن، والله كان شوي شباب نحصل على 10000 جوهرة اقسم بالله. اوه لك الصراحة شباب أنا ما أعرف هاللفة هي دوختني اقسم بالله حبيبي والله. هات نشوف ايه، صدقوني حبايبي يعني ما. okay حصلنا على فالكو، ما فيه بالحساب فالكو. يلا نضرب 210 240 كمان وحدة، let's go. okay يا اخي والله ما فهم هذا السهم وين يوقف السهم، مرات يوقف على اليمين مرات يوقف على اليسار، اقسم بالله ما فهمت شيء منه شباب. اوه والله الشباب يعني حبيبي والله. بياض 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 بياض، يا لهوي يا اخي بدنا ال skin يا اخي، ال skin يا زلمة على القليلة حبيبي والله. okay اشياء بيض. okay يلا نضرب كمان، خلينا نعمل تخطينا نشوف شو راح يصير. نلف. okay وقف على على الرقصة، حصلنا على الرقصة يا اساطير، جبنا الرقصة. خلينا نعمل كمان، والله حلوة الرقصة هاي 240 يا اخي. ثواني شباب ما يفهم شيء، خلينا نروح على الشخص على الخزنة. شوف شو جبنا هون بالصناديق. okay ما في المكان السكنات. okay ما في، هون، okay okay okay. يلا نرجع لهذاك. وين وين ال skin وين يا اخي؟ اقسم بالله شباب ماني مصحصح اليوم، ماني مصحصح. طبعا شباب لا تنسوا تشاهدوا الفيديو، نزلت لكم اياه من من اقل من 10 ساعات شباب. فيديو امبارح رح نقول فيديو شباب، وعن جد كله كلش اسطوري يا اخي. لازم نشرب قهوة مشان نصحصح. فيديو كلش اسطوري يا حبايبي، حط لكم رابط تحت، روحوا شوفوه. حسابات غريبة عجيبة شباب يا لطيف. خلص روح شوفوا. okay الحظ بيض هون معلم عنا، لنشوف كمان لفه 240 بدنا جبنا كمان الرقصة، طلعت لي الرقصة شباب حبيبي والله. كمان رقصه، شو عم بيصير يا اخي؟ ملينا من الرقصة يا اخي، بدنا ال skin. وبا التمانو. يلا شباب، ايه هون ما حصلنا على هذول هالاشياء الجميلة. والله شباب ما اعرف يعني الصراحة هذا هالاحداث يخوفوا. تونا نجرب وحده ب 25 شباب، طول بالك نعمل وحده هيك 25 نشوف الفرق، هل يا ترى في فرق ولا ما في فرق؟ نضرب وحده 225. يلا روح. ها حبيبي والله حظ بيض. 225 كمان وحده. لا شباب لا يا زلمة، شباب شو هاد شو هاد يا اخي والله حرام. ولو 2500 جوهرة شباب راحوا حبيبي والله، ليش هيك؟ oh my God. دقيقة شباب رح نشحن الجواهر، شحنا الجواهر حبايبي. okay نرجع على الحدث البيض وينه يا اخي؟ شباب اقسم بالله شباب هاي العجلات بكرههم بكرههم بكرههم، اقسم بالله بكرههم شباب. هنضرب وحده بميزة. okay شو بيطلع عطينا هون يا اخي؟ والله يا عارف يا اخي. هوبا اجى ال skin حبيبي والله. وب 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 وب. يعني ليش هيك عذبتنا يا الزلمة؟ ليش هيك عذبتنا يا اخي؟ okay شباب، قبل كل شيء بما هلا الحساب راح يكون عليه مسابقة شباب، راح نخلي هالجواهر. okay خلينا نخلي الجواهر شباب، راح نروح ونجيب ال skin نعمل له فتح. طبعا شباب هذا ال skin يعني من السكنات الاندر سكنات واقدم السكنات شباب. لهيك شباب حبيت اعمل هذا ال skin هذا بهذا الحساب عشان يكون فيه شوية سكنات شباب، والرابح واللي يربح ال skin يكون وضعه لوز اللوز. طبعا شباب في شيء ثاني راح اعمله شباب، عنه باجات 251 221 221، راح نخلي نشتري كمان 4 باجات مشان نجيب ال skin شباب، نامن ال skin ال fire pass هذا شباب. okay في كثير منكم كتبوا عليكم ما نسيت تكتبوا مني نسيت تشتري fire pass، صح شباب؟ انا نسيت وقتها بالفيديو اشتري fire pass، وهيك كمان جبنا ال fire pass هون شباب ال skin تبعه لوز اللوز. okay شباب راح نخلي كمان شوية جواهر بالحساب. okay يا اساطير، و خلينا ندخل نجرب ال skin شباب، نجرب ال skin. طبعا هذا ال skin عندي بحسابي القديم شباب، بس يعني ندخل نجرب ال skin شباب، ما يصير، لازم اي فيديو اي skin احصل عليه لازم ندخل تدريب، ان كان عندي او ما عنديش. هذا الشباب نظام عليكم، هذا ما في ما في ما في ما في ما في نقاش. okay شباب، طبعا شباب الحلوين مثل ما انتم شايفين شباب، ممكن كثير منكم جداد مثلا ما تعرفوا هذا ال skin شباب، نعمل لكم zoom عليه شباب تشوفوا شكله. ايه طبعا حبيبي والله هذا هو ال skin شباب، skin ال gamer ولا اللاعب الاول ولا ما اعرف شو بسموه شباب. ال skin مع النظارات Free Fire، مع الجسم رسم الجسم والحقيبة ما في حقيبة. okay يلا نشتري ال نشتري ال نشتري نشتري شو نشتري؟ نشتري اللعيبة دي. okay يا جدعان، ونروح الى ساحة التدريب لنشوف مين فايق شربان قهوة مين. قول لي بلشنا معلم حبيبي والله. انقلع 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 يا ول. راح يجي ياخذ الطار، راح اشتغل، راح اشغله كريستيانو معلم. يا زلمة يا زلمة ناس بربر، انا عم بلعب على ال one shot ول معلم. شباب حبيبي والله شباب على خير. واحد يتكلم عليه من خبري. لا تموت حبيبي لا تموت. يا اخي والله بيلكلك، والله بيلكلك، ابلع هال one shot. عم يلكلك غداكي اقسم بالله. مش الحشيش شو بيعملوا هدول؟ حشيشة بالتدريب يا الله شو تفرج. حشيشة بالتدريب؟ روح حبيبي روح، هلا ما يفضي لك. يا اخي ليش عم بيجوا لعندي هدول؟ هدول ليش عم بيجوا لعندي دخيل الله؟ هدول ليش عم بيجوا لعندي شباب؟ ايه معلم ليش عم بيجوا لعندي كثير؟ طبع شباب تعال بالدم بالدم. واو 3 ضربات 4 ضربات شو بتحول حبيبي والله. يخرب بيت سنتك منك له. انت مانو؟ شباب ما عسنا عند الجوهرة شباب عشان نخلي ال skill هذا ما حنفكر بالجواهر يا اساطير عشان نخليه للجميل، للجميل راح يربح الحساب شباب. تابعونا على انستغرام يا اساطير ولا تنسون شباب، والفيديو اللي نزلته امبارح حبايبي فيديو اسطوري كتير. ايه حبيبي والله. bye bye، اشوفكم على خير. ولا هاي ولا هاي. لا ما بنحسب الضرب، ما بنحسب ال damage هنيك. wow اقص. تعرفوا شباب اقول لكم صار بالعادة بفتح بثوث مباشرة كل يوم يعني يوميا، بس صار لي يومين ماني فاتح شباب، لا تاخذوني الله يخليكم شباب. في شوية اشغال هيك حبايبي شايفين انا متحمس العب لانه بس كثير يلعب. خلص تكفي يا اساطير. يعني شباب لازم واحد حبيت يعني نلعب شوي مشان ما نضيع المهارات اللي فهمتوا علي كيف. okay حبايبي الكرام، ladies and gentlemen، هي بيكون تام مقطعنا اليوم يا اساطير، وان شاء الله عجبكم مقطع حبايبي. بدعي كل اسطورة شباب اللي مش مشترك يشترك، حياة حلوين. وقريبا شباب راح يكون في كودات اسطورية شباب، كودات جواهر، كودات سكنات، كودات شيء كثير حلو راح يعجبكم حبايبي. راح يكون في التوزيع ان شاء الله بس المباشر الجاي. تابعونا على الفيسبوك حبايبي، دائما بعمل بثوث مباشرة يعني على الفيسبوك يا اساطير. هيك هالفترة الاخيرة هاليومين يعني، ما كلها يومين شباب، هيك نخليها هيك، فهمتوا علي كيف، استراحة. so اشوفكم على خير. قلت لكم سلامات حبايبي، bye bye.